السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللي ما يعرفنيش، أنا انتصار عرفة، موجهة مادة الاقتصاد المنزلي. إيه اقتصاد المنزلي؟ إن احنا نقتصده ونحارب الغلاء ونعمل حاجات لأولادنا. يعني ما نبقاش فيها غلاء. يعني احنا النهاردة هنعمل كيكة ما فيهاش ولا بيض ولا دقيق فينو، حتى الدقيق فينو ما فيهوش، عامله بدقيق بلدي، ولا لبن. ينفع حتى الكيكه دي للناس الصايمين، ينفع ايه للناس الصايمين؟ في رأيكم هنعمل مع بعض النهارده الكيكه؟ شايفين المنظر الجميل؟ هاي حلوه ازاي، روعه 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 وبسيطه وسريعه. يلا كده اللي داخل على القناة جديد، قبل ما نبدأ يا ريت كده يدوس على زرار الجرس ويدوس كلمة الكل، ويا ريت كده لايك حلو وتعليق مشجع علشان أعمل لكم فيديوهات جميلة، لأن احنا لينا مدة مش بننزل فيديوهات. يلا بينا علشان ايه، نخش على الطريقة والمقادير. يلا بينا لينا مع بعض. هنبقى ايه مع بعض؟ هنجيب العجان اللي احنا صلحناه دينا اهو، وهنجيب الدقيق، وهنجيب عصير برتقان. طبعا انا كان عندي كلها برتقانتين، وفرت ما جبتش حاجة من بره خالص خالص، لان البيض غالي بصراحة جدا جدا، وشوية زيت في البيت. طبعا ادي حطينا كوباية سكر، هنحط كوب سكر. عايزة تقللي السكر على حسب الرغبة قللي، ونص كوباية زيت نفس العيار اللي بتعيري فيه الخامات، واحدة هي اللي بتعيريها. طبعا أنا هحط كوباية ونص برتقانة، كوباية ونص، يعني أنا دي كده عاملاها بدون قلنا لبن وقلنا بدون دقيق. طبعا برضو اللبن برضو غالي، بس احنا كده يبقى احنا ايه بنعمل الكيكة، يبقى تنفع للأطفال اللي هي عايزة كل شوية كيكة وما عندناش بيض، لأن البيض جدا والع نار. يعني الكرتونة والله ب100 جنيه، كرتونة البيض ب100 جنيه. اللبن بيوصل 20 و25. فطبعا احنا لو جبنا كيلو برتقال رخيص وحطينا منهم، خدنا منهم برتقانتين، هتكفي جدا جدا جدا. وطبعا لازم ما تنسيش بشرة البرتقال، ما تنسيش بشرة البرتقال. هنضرب جامد في العجان. انا حتى والله ما كانش عندي دقيق فينو خالص، وعملتها دقيق بلدي وطلعت جميلة، اللي هي الدقيق الخبيز اللي بنخبز بيه في البيت عادي. وهنحط قشر البرتقال، لان برضو دي الفينو الكيلو في ناس بتبيعه ب20 وناس بتبيعه ب25. يعني انا مرة رحت اجيب دقيق، يعني اقول لي ده الكيلو ب20 وده 25، اقول له ايش معنى؟ قال لي كلها شركات. قال لي شركات بس التمن النوع واحد، يعني ما فيش فرق بين دي ودي. طبعا وهنحضر 4 معالق نشا، هحضر دي 4 معالق نشا، واحضر كيس بيكنج باودر. طبعا كيس البيكنج باودر قبل ما استخدمه، انا طبيعتي يا جماعة وكتير بقولها، احب اجربه في معلقة، اطلع معلقة كده فيها نقطتين مية واحط سنة بيكنج باودر فيها. اذا فارت يبقى اعرفي كيس البيكنج باودر ايه يعني إيه كويس مش وحش، اللي هي كيس البيكنج باودر مش وحش. طبعا وهحط بيكربوناتو، اللي هي اللي بنحطوه في الايه، اللي بنحطوه في العرقسوس او في الطعمية. طبعا هحط النشا اهي دلوقتي، معلش الكاميرا كانت ما ظهرش على العجان، معلش. زي ما تقول ان هي محطوطة على الحمال فرس الحمال بتاع الحمال الموبايل نزلت راسه شوية معلش. فبعد ساعات لما بشتغل انا مع الارهاق والشغل ما باخدش بالي، لاني انا اهم حاجة ان انا لما بشتغل فانا بشرح لكم كده بالصوت. فبعد ما يضرب جامد كل الخامات اللي احنا حطوها، هنحط كمان من كوبايتين ونص
إلى 3 كوبايات. يعني هي لو كان دقيق فينو كان ممكن يبقى كوبايتين. طبعا عشان ده بلدي هتبقى من كوبايتين ونص إلى 3. لكن انت لو دقيق فينو هتبقى من كوبايتين لكوبايتين وربع، مش هتزيد عن كده. لان الدقيق الفينو بيبقى فيه عرق يا بنات، بنتكلم كده باللغة العامية بتاعتنا، بيبقى فيه عرق. لكن البلدي ما بيبقاش فيه عرق. انا بصراحة ساعتها ما كانش عندي دقيق فينو، وما كانش ان انا احط دقيق فينو، فقلت ايه ان انا اجرب الدقيق بلدي. بس والله العظيم طلعت جميلة جدا جدا جدا. انا بصراحة المضرب دي الحمد لله صح، انا خدت عين وباظت الشبكة. بس الكفة بتنفع برضو، يعني الحمد لله ان الكفة بتأدي امورها معايا يعني. بس هي صلحناها، بس بتغيب برضو وتوريني المرار يعني، معلش. اهم حاجة ان هي بتأدي الغرض، الكفة، العجان، اللي هو المضرب. يعني هو المضرب بيضرب البيض، يضرب الكريم شانتيه. بس عامة انا احب اقول لكم ان الكفة بتضرب كل حاجة يا بنات، بس هي الكفة معمولة للعجين الخفيف يعني. لكن انا ممكن جربتها برضو في مجموعة حاجات، وهبقى اوريها لكم ان شاء الله. برضو هنزل لكم فيديو برضو. نفعت معايا بصراحة. بصراحة نفعت معايا، مش ما نفعتش. معاكم ادينا اهو، وايه ودينا بنصبوها. افضيها في الصينية واكون مولع الفرن. طبعا انا عايزة اقول لكم ان هي ندهن الصينية بسمنة ونبطنها بالدقيق، وبعد كده اولع الفرن. مش هتاخد كتير في الفرن، يعني من تلت ساعة تلت ساعة إلى ساعة إلا ربع يعني. فهي في دي البلدي دي ما خدتش وقت خالص. شايفين الجمال، شايفين الحلاوة، ايه رأيكم؟ وفرنا وعملنا للأطفال إن هي ياكلوا كيكة بكوباية شاي بلبن. طبعا احنا قلنا ما عندناش بيض، فنعمل ايه؟ فلازم اعمل كيكة للأولاد، وفي نفس الوقت ننفع لأخواننا المسيحيين، يبقى لمحاربة الغلاء، وفي نفس الوقت لأخواننا المسيحيين، لأن بزيت وبدون بيض وبدون لبن، بدون زيت وبدون لبن. حتى الصينية لو عايزة تدهنيها دهنيها بإيه؟ بزيت، تدهنهاش بسمنة عشان إخواننا المسيحيين. أو تجيبي حاجة اسمها ورق حواوشي، ورق حواوشي او ورق زبدة، وتحطيها قبل ما تحطي العجينة. بس انا بصراحة اسهل لي بكتير، عشان انا لو حركت ورقة الصينية كده ورجيتها شوية، العجينة بتروح وتيجي في ورقة الحواوشي. فانا بصراحة بحب اكتر حاجة الدهن الصاج بالزيت او بالسمنة، وايه وابطنه بالدقيق. شايفين الجمال، شايفين الحلاوة، ايه رأيكم؟ هي عشان كده غامقة، وهي اصلا يعني غامقة عشان الدقيق، وفي نفس الوقت فيها برتقان، وفيها ايه قشر البرتقان. بس ريحتها روعة. الله، والله وكلتها سخنة من الجمال يا بنات، روعة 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 بصراحة. وجه ياسين ونور، هي تيتا تيتا انت بتعملي كيكة حلوة، هو عيد ميلاد مين؟ تقول له عيد ميلاد ياسين، عيد ميلاد نور. اهي، ايه رأيكم في الجمال؟ يلا كده حبايبي، كده اللي داخل على القناة جديد ونورني كده، يا ريت كده يدوس على زرار الجرس كلمة الكل، ولايك حلو كده. يعني ما تحطيش يدك على خدك كده وشجعيني، عشان كل مرة انزل لك فيديوهات حلوة كده زيك يا عسولة. يا اللي منوريني ومنورين قناتي، بصراحة انا بكبر بيكم. شايفين الطراوة زي كده؟ يعني في ناس تقول لك بكيكة بدقيق فينو، لا انا ما عنديش دقيق فينو، ما امكنش ان انا اجيب. فروحت عملت ايه بالدقيق البلدي بتاع الخبيز بتاع البيت. بس جميل والله، روعة روعة روعة. وعايزة كده يلا تعليق حلو كده عشان يشجعني كده ويكبر قناتي كده، ويحس ايه، حتى تاخد مشاهدات يا بنات. وايه رأيكم؟ ويا ريت تقولوا لي ايه رايكم على دي، وجربيها، قومي جربيها وشوفيها، مش هتخسري حاجه والله. لو عندك دقيق بلدي اعمليها، عندك دقيق فينو جربيها، مش هتخسري حاجه. أه، اصل في ظروف لا تسمح نحرم اللي في البيت، لا ما احرمهمش، ليه احرمهم انا؟ أه. يلا كده ايه،
هتقولي لي لونها غامق، اقول لك معلش ما هي دي بلدي. فبس ايه، احسن من ان انا احرم اولادي واحفادي منها. يلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استودعتكم عند الله، لا يضيع الودائع.